Bonjour mes chers étudiants et étudiantes, on va voir dans cette vidéo, Inch'Allah, les propriétés statistiques des les estimateurs des moindres cas ordinaires qui l'estimateur bêta 1 chapeau, bêta 0 chapeau, هادو هما les estimateurs ديال bêta 1 و bêta 0. D'accord? D'abord, باش نعرفوا هادو هما les estimateurs ديال بيتا 0 و بيتا 1. داكوغ باش غنعرفوهم اول حاجه. داكوغ prenons un exemple. supposons que هادي واحد لا بوبولاسيون وعندنا مي وعندنا لي كارتيب فيها. دابا supposons que فواحد ليشانتيون n لقينا que x var égale à 14. هاد x var هاد لا موين اللي لقينا ديال ليشانتيون من هاد لا بوبولاسيون، واش شكون اللي يقول لنا، شكون اللي يغارونتينا كي بو نو غارونتير que cette moyenne est correcte, c'est-à-dire reflète la vraie moyenne de la population. شكون يقول لنا que هذا هو le vrai moyen de la population. شكون باش نعرفوا واش هاد 14 نقولوا que هذه هي la valeur اللي proche la moyenne de la population ولا لا. ما كنحكموش على لا فالور ديال ليستيماتور، مي كنحكموا على اش؟ نحكموا على لا كاليتي، la qualité de l'estimateur. C'est-à-dire كنقولوا كو هنا وهاد l'estimateur par exemple bêta chapeau 1 كنقولوا c'est un bon estimateur اولا تنقولوا هو واحد l'estimateur efficient ولا efficient ولا efficace على حساب واحد les conditions خصهم يكونوا فيه، واحد les critères خصهم ولا واحد des propriétés statistiques خصهم يكونوا فيه. داكوغ سي بون. اول حاجه خصها تكون فواحد ليستيماتور. ملي نقول استيماتور ديما تنهضر على دوز استيماتور، تنهضر على بيتا شابو 1 و بيتا شابو 0. سي بون. اول حاجه نقول هذا خصو يكون، اول حاجه خصو كيفاش خصو يكون هاد ليستيماتور باش غنخدم ليستيماسيون ديال بيتا 1 و بيتا 0. هاد لي بارامتر فين تيكونوا لي عندي في لا بوبولاسيون، تيكونوا في الموديل dans la population y égale à bêta 0 plus bêta 1 xi plus le terme aléatoire. هذا موديل هذا هو لو موديل دون هادشي ديجا درناه لا بوبولاسيون. عندي واحد لا بوبولاسيون هكا، هاد لا بوبولاسيون سوبوزون كو المغرب فيها 40,000 ناس، 40 مليون نسمة ياك. احنا ما نقدرش الا بغيت ندير واحد ليتود ما نقدرش نخدم على لا بوبولاسيون مير. داكشي علاش نهز منها واحد لي شونتيون، كناخذ واحد لي شونتيون. دابا هاد لو موديل هو ديال لا بوبولاسيون. دابا تناخذ واحد لو موديل ان ايشونتيون، هو اللي تنخدم عليه، تنخدم على هاد لي شونتيون. هذا هو لو موديل ديال لي شونتيون. y chapeau i égale bêta chapeau 0 plus bêta chapeau 1 xi plus i. دابا تنخدم على هاد لو موديل، على هاد ليشونتيون من لا بوبولاسيون، من بعد تنشوف واش هاد بيتا شابو 1 واش بروش لهاد بيتا 1. فوقاش تنقول كو هاد بيتا شابو 1 بروش لهذا اللي في لا بوبولاسيون، الا كان عندي هذا تيحقق لي واحد لي بروبريتي خصهم يكونوا فيه هو وهذا. داكوغ هما هادو لي بروبريتي اللي خصهم يكونوا في واحد ديسيماتور. خصها تكون اول حاجه تكون لا لينياريتي، يكون عندي لينيار. سي بون. ثاني حاجه خصو يكون عندي سون بي، يكونش فيه لي زيغور. خصو يكون عندي سون بي. troisième condition، la troisième propriété خاص تكون فواحد البون استيماتور، خصو يكون عندي واحد لا فاريانس اش مينيمال.
إلا تحققوا لي هاد الثلاثة ديال لي بروبريتي تنقول كو هاد ليستيماتور راه إفيسيون ولا إفيكاس. فوقاش نقول هاد ليستيماتور هاد ليستيماتور فوقاش نقول أنه إفيسيون؟ إلا كانوا فيه هاد الجوج نقول كو هاد ليستيماتور ليستيماتور إفيسيون، وإلا كانوا فيه هادو كنقول أنه إستيماتور إفيكاس. صافي خصو يكون كونفيرجون ضروري، هادي ما تنهضروش عليها. دابا غنشوفو هاد بيتا شابو 1 و بيتا شابو 0 واش بصح فيهم هاد لي تخوا بروبريتي ولا لا. الا كانوا فيهم هاد لي تخوا بروبريتي صافي اش ندير؟ تنقول كو هاد لي زيستيماتور هما لي ميور زيستيماتور لي ديال دي بارامتر. داكوغ سي بون. دابا غنمشي نشوف لا ديمونستراسيون ديال لا لينياريتي. بالنسبه غنشوف لا لينياريتي بالنسبه لاش؟ بالنسبه لبيتا شابو 0 بيتا شابو 1. وغنشوف صون بيي، شوف واش هذا صون بيي ولا لا. صون بيي بالنسبه لاش؟ بالنسبه لبيتا شابو تا هو 0 بيتا شابو 1. هادو باش نقول بون استيماتور كيتسمى البلو. هذا هو ميور استيماتور لينيير، ميور استيماتور مالو لينيير صون بي. كنقولو واش هاد بيتا شابو 1 هو هاد استيماتور de moindre carré واش استيماتور بلو ميور استيماتور لينيير ولا لا. صافي صون بي بيان سور يكون لينيير صون بي، يعني ركزوا لي على هاد جوج مزيان، هادو هما اللي غيهمونا. هادي غنمشي نعطيكم ديريكتومون لا فاريونس مينيمال ديال بيتا شابو 0 بيتا شابو 1 بلا ما نديرو هاد ديمونستراسيون، كديروا وقت بزاف والبروف في ليكزام ما عمرو تيحط ديمونستراسيون. داكوغ ما تيحطش الديمونستراسيون في خطره. المهم حنا اللي خصنا نعرفو هو خصنا نعرفو منين جاو وعلاش نديروهم. داكوغ خصنا الحاجه نفهموها ماشي نشدوها ونحطوها كيما هي وما عارفينش منين جات. دابا نبداو بلا لينياريتي وندوزو صون بي وندوزو الفاريونس مين. لا فاريونس بيتا شابو 0 و بيتا شابو 1. D'abord la première propriété, démonstration de quoi? De la linéarité de bêta chapeau 1. D'accord? شحال هي بيتا شابو 1 اللي كتساوي؟ هنا لا فورميل ديال بيتا شابو 1 هي لا covariance de x y على la variance de x égale à quoi? هي la somme de xi moins x bar عامل yi moins y bar sur n. D'accord? Elle h à la somme de xi moins x bar tout au carré sur n. كنسامبليفيو n كتبقى لي هادي. دابا بوزون xi égal هي xi moins x bar. دونك هادي تولي عندي هي xi تولي عندي بيتا شابو 1 égal somme de xi عامل y moins y bar. هادي عوضتها بهادي على لا somme de xi au carré. هادي عندي au carré ترجع لي هادي au carré égal هي لا somme de xi y ندخل x moins la somme de quoi de نخرجو y bar هنايا تولي xi. هادي زيرو. علاش مشات هادي الزيرو؟ علاش؟ داكوغ نشوفو علاش. عندي لا صوم دو اكس اي موان اكس بار. شحال كتساوي هي لا صوم دو اكس اي موان لا صوم دو اكس بار؟ دخلنا لا صوم ايكال عندي لا صوم دو اكس اي هي اش؟ هي ان اكس بار. ديجا درنا منين جات موان هادي لا صوم دو اكس بار هي ان اكس بار.
ان اكس او بار ايكال 0 مشات هادي مع هادي تساوي 0 صافي. دابا شنو غندير؟ هادي مشات لي 0 شحال بقات لي بيتا شابو 1 كتساوي بيتا شابو 1 ولا تتساوي اش فين هي هادي عندي مشات لي هادي بقات لي هادي هي لا صوم دو اكس اي ما قسمتش هنا على الصوم ديال اكس اي او كاري y اي على لا صوم دو اكس اي كوا او كاري. دابا بوزون هادي شحال كتساوي سميوها هادي ايكال كاي. هذا هو اش يتسمى هذا هو لو بوا دي موندر كاري اوردينير لو بوا de moindre carré ordinaire, d'accord? Donc, bêta chapeau 1, je suis que la somme de KI et YI. D'accord? Donc, bêta chapeau 1, mais là, il linéaire en quoi? Bêta chapeau 1, il linéaire fait en YI. Et la linéarité. هاد البيتا شابو هاد ليستيماتور كنقولو كو هاد ليستيماتور اي لينيير. دونك حاجه اخرى عندي اش عندي لا صوم. دابا لا صوم دو كاي شحال كتساوي؟ لا صوم دو كاي هادي كتساوي لنا زيرو. علاش؟ دونك لا صوم دو كاي ايكال هي لا صوم دو اكس اي على اش على لا صوم دو اكس اي او كاري. هادي شحال قلنا بلي كتساوي هي زيرو. دونك زيرو على لا صوم دو اكس اي كاري ايكال زيرو. بون هادي إذا كتساوي زيرو. دابا بالنسبة لهادي كاملة الكا اي اكس اي دابا لا صوم دو كا اي اكس اي ايكال ان. كيفاش درنا عليها؟ هاهي لا صوم دو كا اي اكس اي ايكال اش هي لا صوم دو اكس اي على la somme de xi au carré, voilà, هادي كلها xi. داكوغ. دابا شنو هادي شحال؟ تولي هي لا صوم دو xi au carré هادي في هادي على لا صوم دو xi au carré هادي على هادي هي واحد. سيبون بحال حتى هي واحد. دابا لابسونس دو بي. دابا لابسونس دو بي absence deuxième propriété absence de billet de billet. درنا في الأولى démonstration de la linéarité. D'abord l'absence de billet. من بعد نشوفو la variance minimale. Donc l'absence de billet un estimateur خلينا هادشي في l'échantillonnage نعاود معكم واحد لا فورمول ولا واحد لا رègle في l'échantillonnage تنقولو كو un estimateur واحد l'estimateur de n ديال لو بارامتر دو بارامتر θ مالو et dit sans billet فوقاش sans billet si seulement si إذا كانت عندي l'espérance de Tn moins θ صافي إيكال à زيرو. دابا هاد شنو هو هذا؟ واحد ليستيماتور نقدرو كنقولو في ليشانتيوناج كنقولو كو إكس بار هو واحد ليستيماتور ديال مي في لا بوبيلاسيون. دونك إكس بار هي واحد ليستيماتور هي هادي إكس بار مي هي Tn هو ليستيماتور ديال θ بحيث نهضرو على بيتا شابو 1 هو ليستيماتور ديال بارامتر بيتا 1. داكوغ. دونك هنا اش كيلكو سوا مالا هاد θ هذا ابارتيان لواحد ليسباس دو بروبابيليتي نسميوه كنرمزو ليه بهاك اسباس دو بروبابيليتي. دونك هادي نقدر هاد الريغل هادي نقدر نردوها سي هاد واحد ليستيماتور ان استيماتور مثلا بيتا شابو 1 دو بارامتر بيتا 1 مالو كنقولو اي دي سون بي صافي سون بي فوقاش سي إلا كانت ليسبيرونس دو بيتا شابو 1 ديال ليستيماتور موان بيتا 1
égale à 0. Donc, l'espérance de bêta chapeau 1 malha égale à bêta 1. فاحنا نديرو une démonstration باش نشوفو واش بيتا l'espérance ديال بيتا شابو 1 كتساوي لنا واحد بيتا 1 ولا لا. داكوغ. نكملو هاكا شويه هنايا ونكملو. سي بون. عندنا ici نديرو supposons que l'espérance de bêta 1 égal شحال كتساوي عندنا؟ نرجعو لا فورمول ديالنا الاولى هي l'espérance de quoi? de la somme de KI H bêta 0 plus bêta 1 XI plus les résidus. مالا هادي هي Y ديالي. Y هي هادي. Y عوضتها بلا فورمول ديالها. شحال كتساوي لي هادي؟ كتساوي هي l'espérance ديالاش ندخلو KI la somme de KI de la somme de KI B تا 0 مالا هادي plus bêta 1 la somme de XI KI. علاش حسبت قبيل هادو عند KI هي 0 دونك هادي 0 مشات هادي كلها 0 داكوغ. علاش حسبتهم وعندي هنايا لا somme de KI XI ها هي 1. C'est bon? Égale à 1. Donc, je devrais aller plus la somme de KI UI. C'est bon? Égale l'espérance de bêta 1 هادي في واحد بقات لي هادي 0 بقات لي هادي زائد H la somme de KI UI. Donc, égale هي l'espérance d'une constante اللي هي نفسها l'espérance de A égale à A. هادي règle هادي propriété ديال l'espérance plus H la somme de KI espérance du I. Donc la moyenne des résidus, l'espérance des résidus toujours égale à 0. Déjà درت لكم عليه في l'exercice. L'espérance des résidus ديما égale à 0. Donc هادي مشات للزيرو كامله بقات لي l'espérance du constante هي une constante donc هي bêta 1. Donc l'espérance de bêta chapeau 1 égale à bêta 1. Donc هادي estimateur مالو 100 B. Donc عندي bêta chapeau 1 linéaire estimateur linéaire et 100 billets. كنقول كو هاد estimateur مالو راه efficient. D'accord. D'abord, démonstration de la variance minimale. Donc, شنو تنقول؟ هاد الاستيماتور خصها تكون عنده المينيموم فاريانس. ما غاديش نديرو هاد ديمونستراسيون نجيو نحطوها ديريكتومون. نحطو واحد لا ريغل شفناها في ليشونتيوناج كتقول ليسبيرونس ديال ديال تي ان موان تيتا هاد الاستيماتور اللي شفناه قبيل او كاري مالو ايغال à la variance de Tn. D'accord. يعني la variance minimale ديالو هي هادي. صافي. شنو هي دابا l'espérance نطبقوها على بيتا 0 ديالنا بيتا 1 بلوتو هي ديال بيتا شابو 1 موان بيتا 1 au carré مال هذا égal la variance ديالو شنو هي égal اش هي l'espérance de la somme هادي موان هادي صافي هي هادي صافي. إلا جينا نحيدو ليسبيرونس هنا سوبوزون كو جينا لهنايا لهادي عقلو على هادي مزيان هنا عندي ليسبيرونس بيان سور دو بيتا شابو 1. إلا حيدنا هنا ليسبيرونس وحيدنا ليسبيرونس شي يبقى لي هي بيتا شابو 1 موان إيكال بيتا 1 بلوس لا سوم دو كا إي يو إي. نردو بيتا 1 هنا هي بيتا شابو 1 موان بيتا 1 égale à la somme de KI UI. صافي. دونك هي لا somme de KI UI دخلنا l'espérance عليهم بجوج صافي
ولا هادي نردوها لهنايا بلا ما نحيدو ليسبيرونس نجيو نحطو بي اسبيرونس دو بيتا ان هادي ناقص هادي هي هادي صافي. هادي او كاري شحال كتساوي؟ دابا شنو هي لا فاريونس؟ لا فاريونس دو تي ان، لا فاريونس مينيمال هي لا فاريونس بيتا شابو ان ايغال لا فاريونس استيمي ديال لي ريزيدو ديال لي تيرم الياتوار لي ريزيدو علاش هادي عندنا انكوني توجور انكوني. دابا نشوفو لا فورمول ديال لا فاريونس ديال لي ريزيدو على لا somme de xi au carré. هادي à apprendre par cœur. Par cœur. D'accord. هادي ما تنهضروش عليها ديال لا فاريونس مينيمال ديال ليستيماتور ديالنا بيتا شابو 1. ما بغيتش ندخلكم في الديتاي بزاف طويله بزاف وغتديكم بزاف د الوقت. من الاحسن حطيتها لكم بهاد الطريقه مبسطه تفهموها وتعقلوا عليها. داكوغ. دابا مالو ليستيماتور ديالنا لينيير سون بيي وعندو واحد الفاريونس مينيمال اللي هي اش اللي هي هادي هي لا فاريونس مينيمال ديال ليستيماتور ديال. دونك وقت ما تسمعوا calculer la variance ديال de l'estimateur h بيتا شابو 1 راهي اوتوماتيكمون هي هادي. داكوغ هادي هي لا فاريونس مينيمال ديال بون استيماتور ديال البيتا ديالنا ديال البلو. داكوغ ديما ديال لا فاريونس. دابا سالينا مع بيتا شابو 1. دابا نعاودو نفس الحاجه نعاودو نفس الخدمه لاش البيتا شابو 0 نشوفو لا لينياريتي ونشوفو سون بي ونشوفو لا فاريونس مينيمال. كنا كنعرفو نشوفو لا لينياريتي. دابا لينياريتي ديال اش ديال بيتا شابو 0 كنا كنعرفو كو بيتا شابو 0 ايغال y بار موان بيتا شابو 1 اكس بار. هادي هي لا فورمول ديال اش ديال بيتا شابو 0 هي مناش نبدا. دابا عندي بيتا شابو 1 بيتا شابو 0 بيتا ايغال اش عندي ليسبيرونس. دونك عندي هنايا y بار شحال كتساوي هي لا صوم دو y اي على اش جبال على ان. هادي بغيت نردها لا فورمول ديالها العاديه y اي على ان موان لا صوم دو كي. نعوض هادي بلا فورمول ديالها الاولى لقيت هي هادي لقيت في الاول لا صوم دو كي y اي اكس بار خرج اكس بار كونستون. دابا اش ندير بيتا شابو 0 ايغال هي لا صوم نسميو هادي الفا راني بلاتي نسميو هادي الفا راني باش نخرجها بعدا هي 1 على ان نعملو باش نعملو y اي ونعملو بلا صوم. انا عملت بلا صوم بقات لي 1 على ان باش موان اكس بار كي y. انا عملت y اي خرجتها خرجت لي صوم بجوج لبرا بقات لي 1 على ان مشات هادي خرجات 1 على ان خرجات هادي وهادي بقات لي اكس بار كي. دابا هادي نسميوها هي الفا اي. هذا هو لو بوا كيما درنا الكاي. دونك بيتا شابو 0 مالها ايغال لا صوم دو الفا اي y اي. هادي مالها لينيير اون y اي. صافي سي بون. اي بروف لا صوم ديال دو الفا اي هادي دو الفا اي شحال كتساوي ايغال 1. كيفاش درت لها واخا نشوفوها هي لا صوم دو 1 sur n موان x بار كي. شحال كتساوي لي هادي نخرج ننشر 1 على n موان x بار لا صوم دو كي. هادي شحال كتساوي لي هي 0 ديجا شفتها في
في بيتا 1 إيكال هي لا سوم دو 1 سور ان إيكال هادي شحال كتساوي ان واحد زائد واحد زائد واحد زائد واحد واحد هي ان ان هي ان داكوغ على ان في واحد هي ان على ان هادي مشات مع هادي كتساوي هي واحد دونك أنا رجعت لهادي دونك لا سوم دو ألفا كتساوي واحد دابا بالنسبة لا سوم دو ألفا إكس و إي كتساوي هي زيرو العكس ديال بيتا كيفاش درت ليها غنشوفو كيفاش درنا ليها حتى لقيناها كتساوي زيرو هادي شحال كتساوي لي كتساوي لي هي لا سوم دو 1 سور ان نعوضو بها هي ديالنا نردوها موان إكس بار كا إي إكس إي داكوغ إيكال اش هي لا سوم دو إكس إي ندخلو إكس إي سور ان موان إكس بار اش لا سوم دو كا إي إكس دو كا إي إكس إي مال هادي هي واحد صافي بقات الإكس بار مالها إيكال هي لا سوم هادي شحال هي إكس بار موان إكس بار دونك إكس بار موان إكس بار إيكال ا زيرو مشات هادي مع هادي إيكال ا زيرو صافي دونك دابا ساليت مع لا لينياريتي دابا لابسونس شوف واش هاد ليستيماتور بيتا زيرو بيتا شابو زيرو واش صون بي ابسونس دو كوا دو بي نشوفو واش غادي نلقاوها ولا منلقاوهاش بالنسبة لابسونس دو بي نخداو نفس الطريقة شوف ليسبيرونس ديجا درنا هادي دو بيتا شابو زيرو إيكال اش هي ندخلو ليسبيرونس على البيتا شابو زيرو ديالنا هنايا اللي هي بيتا شابو زيرو ديالنا كيما لقينا هنا ندخلو على ليسبيرونس هي لا somme de alpha i égale i égale l'espérance de quoi de la somme de alpha i نعوض هادي بلا فورمول ديال الموديل ديالي في لا بوبيلاسيون هو هذا هي بيتا 0 بلس بيتا 1 اكس اي بلس اي دابا شنو غندير دابا نشرح ايكال هي ليسبيرونس دو بيتا شابو هادي في هادي هي بيتا 0 la somme de alpha i donc plus bêta 1 la somme de alpha i x i plus h la somme de quoi somme de alpha i ui le résidu fois alpha la somme de alpha égale l'espérance de bêta 0 هادي شحال عندي هي واحد هي واحد fois 1 plus bêta 1 fois 0 هذه هي 0 plus la somme de alpha i ui égale هي l'espérance de bêta 0 هذه في واحد هي bêta 0 plus la somme de alpha i ui هذه 0 مشات égale هي l'espérance de bêta 0 ندخلو l'espérance على كل وحدة plus la somme de alpha i espérance de ui هادي شحال قلنا ليسبيرونس ديال اي هي زيرو ايكال بقات لي ليسبيرونس ديال بيتا زيرو وليسبيرونس قلنا ديال كونستانت هي كونستانت دونك ليسبيرونس دو بيتا شابو زيرو ايكال بيتا زيرو داكوغ غادي نزيدو شي حاجه اش نقول هنايا تنقول كو هاد ليستيماتور هذا مالو بيتا شابو زيرو راه سون بي دونك عندي لينيير سون بي دونك إفيسيون plus linéarité donne un estimateur efficient. D'abord la variance minimale. بلا ما نعاودو لا ريغل لا ميم ريغل بالنسبه لبيتا شابو 1 دابا نحط لا فاريونس مينيمال ديريكت ديالو لا فاريونس دو بيتا 0 شحال كتساوي لا فاريونس مينيمال ديالو هي لا فاريونس ديال او كاري ديال لي ريزيدو فوا لا سوم دو اكس اي او كاري على اش ان la somme de xi au carré. D'accord? هذه هي la variance minimale ديال l'estimateur مالو بيتا شابو زيرو هذه هي apprendre par cœur. D'accord? دابا لقينا كاين عندنا واحد المشكل اللي هو اش المشكل اللي عندنا هو ديال لا فاريونس ديال لي ريزيدو المشكل هو ديال لا فاريونس دي ريزيدو شحال كتساوي لنا la variance estimée des résidus. La variance estimée des résidus,
كتساوي لي اش؟ كتساوي لي هي لا صوم ديال اش؟ ديال يو اي استيمي او كاري موان دو. علاش ان موان دو؟ هادي هي بحال تنهضرو على لا فاريونس كوريجي. الا هضرنا على لا فاريونس، الا هضرت على لا فاريونس ديريكتومون بلا ما نقسم على ان موان دو، تكون لي هنا لا فاريونس بيزي. داكوغ؟ داكشي علاش ديما تنقسم على ان موان دو. سي بون. شنو هي ان على جوج؟ دابا ان ناقص جوج بلوتو، ان ناقص جوج هي اش؟ هو لو نومبر دو بارامتر. نومبر كنقسم على لو نومبر دو بارامتر A estimé. D'accord. وشنا هي n؟ هي اش؟ n هي nombre de quoi؟ d'observation. دابا هادشي درنا كامل، غنديرو واحد ليكزيرسيس غناخدو صفحة جديدة وغنكتبو ليكزيرسيس ديالنا وغنديرو له الكوريجي ونطبقو فيه هادشي كامل اللي شفنا.